Salut à tous et bienvenue sur ma chaîne Cours de français facile. Comme d'habitude, cliquez sur le bouton s'abonner, activez la cloche des notifications pour recevoir mes nouveautés. اهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا في لاشين ديالي. اليوم جيت لكم بكور جديد اللي مهم بزاف، لا بالنسبه للتلاميذ ديال الاعدادي ولا السلك الاعدادي، ولا بالنسبه للتلاميذ ديال السلك الثانوي التاهيلي. نبداو على بركه الله وبلا ما نطول عليكم. Donc, le titre de l'activité, c'est la première et la quatrième de couverture d'une pièce de théâtre. L'objectif de la séance, identifier les éléments de la première et de la quatrième de couverture d'une pièce de théâtre. بمعنى غادي نتعرفوا جميع على العناصر ولا مكونات الصفحة الأولى والصفحة الأخيرة الخارجية ديال رواية مسرحية. À titre d'exemple, غادي ناخدو la pièce de théâtre L'île des esclaves de Marivaux اللي كتواجد بلو manuel le français au collège pour les élèves de la deuxième année du siècle secondaire collégial. غادي نبداو إن شاء الله بلا première de couverture. Donc la première de couverture, c'est la première page extérieure d'un livre ou d'une pièce de théâtre. بمعنى أنها كتعني الصفحة الأولى الخارجية أو الغلاف الخارجي بالنسبة لكتاب أو لرواية مسرحية. هاد الصفحة الأولى كتكون من لو تيتر دو لوفر، عنوان، لو جونغ يعني واش c'est une pièce de théâtre ولا un roman, une nouvelle, etc. l'auteur يعني le nom de l'auteur اسم الكاتب ولا du dramaturge. la maison d'édition دار النشر et une illustration, c'est-à-dire une image. صورة. قبل ما غادي ندوزو للشرح ديال لا كاتريام دو كوفرتور، نبغي دابور نوضح لكم بعض المكونات على لا كوفرتور ديال ليل دي اسكلاف، يعني لو سوبور اللي عندنا. غادي نحاولوا نتعرفوا جميع المكان ديال كل مكون او عنصر. نبداو اولا بلو تيتر دو لا بييس. Donc le titre de la pièce, c'est L'île des esclaves. Le nom de l'auteur, c'est Marivaux. La maison d'édition, c'est Nathan. Et l'illustration, كيف ما كتشوفوا الصورة عندكم كتبين مجموعة من الأشخاص sur scène qui présentent لنا un spectacle. نمشيو دابا نتعرفوا على la quatrième de couverture. C'est la dernière page extérieure d'un livre واللي سبقت وقلت لكم باللي هي الصفحة الأخيرة الخارجية ديال الكتاب أو رواية مسرحية. أشنو هما المكونات اللي كتضمن لنا؟ Elle comprend un texte, soit un extrait du livre يعني واحد المقتطف من الكتاب اللي عندنا، un résumé تلخيص، une notice sur l'auteur يعني واحد لافيش بريزونطاتيف اللي كتقدم لنا معلومات des informations sur l'auteur، ou une opinion sur la pièce واحد الرأي معين مقترح من طرف كاتب آخر مثلا. هاد لا كاتريام باج دو كوفرتور كتضمن لنا أيضا une illustration لكن ديال l'auteur، ماشي كيف ما كتلاحظوا في لو سوبور اللي عندكم في لو مانويل راه عندنا واحد الصورة صغيرة ديال الكاتب. اما الصورة الرئيسية اللي كتعطينا فكرة على الكتاب ولا الرواية ديالنا فديما كنلقاوها في لا بروميير باج دو كوفرتور. ابري عندنا لو نو دو لا ميزون ديديسيون يعني اسم ديال دار النشر كيتعاود في لا كاتريام دو كوفرتور. لو كود بار، هاد لو كود بار واحد المكون رئيسي وضروري يكون في كاع لي ليفر، في كاع لي برودوي، في كاع لي بييس دو تياتر. لا كوليكسيون، لو بري الثمن، اي لا كاتيجوري داج. غادي نزيد نشرح لكم هاد لي زيليمون انطلاقا من لو سوبور، خليكم معايا. دابا غادي نحاولوا اننا نحللوا العناصر اللي ذكرنا سابقا. دونك كيف قلت لكم باللي لا كاتريام دو كوفرتور كتضمن واحد لو ريزومي اولا واحد ليكستري ولا واحد لا نوتيس سور لوتور، لكن هنا في هاد ليكزامبل اللي عندنا فعندنا ريزومي ديال لا بييس ليل دي اسكلاف. عندنا ايضا صوره
l'illustration de l'auteur. عندنا كذلك le code barre. عندنا aussi la maison d'édition Nathan. le prix حتى هو. و la catégorie d'âge يعني هاد la pièce يعني elle appartient à quel siècle. ممكن أيضا نلقاو معلومات أخرى بحال لو سيت ويب مثلا www.caraclassique.com. ممكن أيضا نلقاو لو نيفو ريكوموندي دونك هاد لا بييس سي بور لو ليسي. لكن المعلومات اللي ذكرنا قبل هي اللي مهمة أكثر وأكثر. فوالا كنكون وصلنا لنهاية ديال لا فيديو. دونك كيف ما شفتوا لو كور كان سهل بزاف خاصو غير شي شويه ديال التركيز وتحاولوا تضبطوا لي زيليمون ديال كل لاباج دو كوفرتور ديال لا بروميير وديال لا كاتريام دو كوفرتور. لكن قبل ما نختم لا فيديو ديالي نبغي نوضح لكم واحد الحاجه ضروريه ومهمه. فهاد المكونات ولا هاد ليتود ديال لي زيليمون ديال لا بروميير ولا كاتريام دو كوفرتور علاش مهمه؟ حيت اولا كيعطيونا فكره عامه وشامله على لا بييس. دو ميم il incite le lecteur à lire le texte. دونك كتستدعي القارئ انه يقرا داك النص لكن قبل ما غيقراه ضروري ما يشريه. فوالا دونك ما ترددوش تخليو لي جيم الى عجبتكم لا فيديو ومع السلامه.